اهلا ومرحبا بكم على القناه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم الثاني عشر من رمضان. ما عرفتش واش غنصور معكم الشهوات لانني اصلا ما نعساش، يعني نعسه حتى لورا الفجر. تقريبا 6 ديال الصباح 7 ديال الصباح تقريبا عاد باش غمضت عويناتي، فايقه معطله. والبارح غسلت الماعن، جمعت يعني الكوزين داك الجميع اللي كندير شاك سوار، ولكن كنت مقرره اليوم في الصباح انني نفيق بكري ونخوي الثلاجه ندير فيها لا ميزاجور. بزاف د الحويجات ناقصيني وتكرفسات الصراحه، قطروا فيها شي حويجات خاصها نيطواياج افو. دونك خرجت كاع دوك لي زيليمون وبديت كنغسل فيهم، خرجت داكشي اللي باقي ليا باش نشوف شنو ناقصني خصني نتقدا غدا وصافي. دابا بديت ليها النيطواياج. دونك اليوم ان شاء الله الفطور جو بونس غادي ندير شي حاجه خفيفه ظريفه غير قبلوا عليا. المهم غادي نشارك معكم كوميم لا جورني ديالي باش هكا نكمل. يعني قلت غادي نبقى نتقاسم معكم اليوميات ديال شهر رمضان، دونك ما فيها باس نتقاسم معكم شويه ثاني الروينه. دونك كما كتشوفوا هذه هي روينتي. العدا والحباب. شي وحده تجي تعاوني. شوفوا هنايا ثاني هي راه الدنيا نقيه، غير خرجت داكشي وبديت كنحط هكا فوق الطبله باقي ما كناكلوش فوقها البنات لانني مازال ما خديتش الموبل اللي غادي ندير فيه دوك الالات الكهربائيه، وغنجمع فيه داكشي اللي كان عندي ديجا في الطبيله القديمه. وهكا لا بوبيل غادي نيطوييها ونعقمها. هاد لو باك باقا ما غسلتو، هادي ديال لا بوبيل. المهم هانتوما كنوريكم كلشي على عينيكم. الثلاجه راه كانت حالتها، راه بديت كنيطوييها هنايا، هادشي باقي ما تنيطوياش. دونك بديت من هنايا. دائما كنستعمل الفينيغرو بلون باش ما كنخسرش، ما كتصفرش ليا الثلاجه. اللي كنظم بها الثلاجه بدوك لي يعني دوك المنظمات اللي عندي كتخلي ان الثلاجه تبقى نقيه ومنظمه اطول مده. والصراحه انا قبل رمضان يعني كنت غير دوزت عليها، ما درتلاش داك النيطواياج افو. ودابا اليوم ان شاء الله غادي يعني نيطوييها مزيان. المهم البنات، الا قلت لكم دابا راه استقل 5 دقائق باقا ما درت والو، اش غادي تقولوا؟ المهم ان شاء الله اليوم غندير غير شي حاجه ديال لي بات، وعندي لي كوردون بلو ولا عندي قطيبات ديال الدجاج غادي نشوف غندير وحده فيهم. غادي ندير الكوردون بلو لانه غادي ديكونجلا ليا دغيا. فدرت نيطواياج الثلاجه ودرت فيها الميزاجو حيت داكشي اللي خاسره اولا تنقات. باقا لي غير هاد البلاصه اللي كندير فيها الماء كتسقطر، غنمسحها ونرجع البلاصه. لا دابا غنبدا نعمرها، ملي كيكون في الوقت ديال البرد ما كنعمرهاش. دابا كنبغيو نشربوا الماء بارد عاد كنغسلها وكنديرها في بلاصتها. وباقي هذا كيتسقطر هاد اش كيقولوا ليه، هاد التيغواغ اللي تيكون هنايا حتى هو كيتسقطر ونرجعوا لبلاصتو. ونوطيت داكشي اللي غادي خصني نجيب غدا. صافي بقات لي غير الثلاجه نمسحها من برا ونعقمها بالخل الابيض، وغادي ندوز باش نوجد الفطور ديال اليوم سي دو فيت في. هنايا البنات كما قلت لكم عرفت راسي بانني ما غاديش نسالي دغيا وخصني نسالي الروينه ديال الثلاجه. فغادي ندير فطور سريع جدا، ولكن بالليل غادي نطيب شي حاجه للسحور. كما كتعرفوا حنا ما عندناش الفطور والسحور، الفطور والعشاء والسحور. عندنا الفطور كنتعطلوا شويه، يعني كنفطروا هكا بشي حاجه شوربه، من بعد كناكلوا شي حاجه هكا اللي دايرينها مالحه. وفي السحور كل مره واشنو. اليوم غادي نطيب السحور ان شاء الله، غادي ندير شي حاجه ضروري غادي نحاول نصور معكم. هنا غادي ندير سباكيتي، درت الماء كيطيب ولي كوردون درتهم كيتقلاو باش نربح الوقت. بالنسبه للسباكيتي غادي نستعمل هذه باغيله، وغادي نديرها بالكريمه حيت ما عنديش الوقت. هاد الطريقه كتجي زوينه، كتجي مسمه بالثومه. سيقات ليا سباكيتي. هنا غادي ناخذ واحد شويه الزبده وغادي نشحرها. غادي نضيف عليها راس ديال الثومه اللي غادي نفرمو بهذا الشكل هذا. غادي نضيف الكريمه، غادي نخليها تشحر شويه. غادي نضيف البزار، شويه ديال الملحه، غادي نضيف الفرomاج غابي، هذه سي صوص فروماجير. تقدروا تزيدوا فيها واحد المعلقه ديال الطحين الا بغيتوها تكون ثقيله.
كتجي بنينه من السما بالثومه. شوف صافي، وغادي نخلطها باش تشرب ليا مزيان لاصوص. وهي واجده ميم با 10 دقائق. سلقت هاد لي باط كيديروا 9 دقائق ديال السليق، ونقولوا واحد 3 دقائق ديال لاصوص. شفتوا كيفاش كتجي ملي كتقدموها؟ كتزينوها بشويه ديال هكا بالوريقات ديال القزبر ولا المعدنوس اولا شويه د الاعشاب المنسمه. دونك هنا بالنسبه للمسمن غادي ندير زلافه ديال الدقيق الفينو سميده رقيقه. بار بنفس الزلافه غادي نزيد 2 زلايف ديال الدقيق، معلقه صغيره ديال السكر، معلقه صغيره ديال الملح، راس معلقه الخميره ديال الخبز. غادي نعجنها بالماء. غنخليها ترتاح غير واحد 5 ديال الدقائق، ماشي بزاف، باش غادي نشكلها حويرات. هنايا ارتاحت ليا العجين، غادي ندهنو شويه ديال الزيت وغادي نشكلو كويرات صغيره. هنايا ساليت تشكيل الكويرات ديالي، غادي ندير لهم شويه الزيت من الواجهه هكا، وغادي نخليهم نغطيهم بالفيلم اليمونطير. هنايا وجدت عندي الدقيق الفينو، الزيت اللي غادي نطلق به العجينه، والزبده اللي غادي نورق بها. المسمنات ديالي اليوم تشهيته مع اتاي، حيدتو عليا هو الاولاني. دابا غادي نشر من الفول وغادي نجي نشوف شنو غندير في لاصوب. هنايا غادي نماريني هاد الدجاج هذا قطيبات. هاد الطريقه اولا التتبيله خديتها من القناه ديال بنت عمي، فغادي نخلي لكم الرابط ديال القناه ديالها تمشيو تتابعوها. كتقدم وصفات ساهلين في التحضير، والصراحه هي طباخه معتبره، هذه معروفه في العائله. دونك هنايا خديت القطيبات ديال الدجاج، هي دارتو بلا دام، وغادي نحتاج فيه بصله مشلضه، يعني على حسب الكميه ديال الدجاج اولا لا دند اللي غادي تستعملوا. وصراحه راه ديجا جربتها كيجيو فتيين وكيجيو زوينين. هنايا الحامض اولا الخل، لا موطارد، قزبر والمعدنوس، والهريسه اولا اي صوص حاره عندكم. بالنسبه للعطريه هنا كاينه القزبر حبوب مطحون، الملح، الكمون، التحميره والثومه اللي غادي نحكوه. هنايا غادي نضيف البصله، معلقه ديال لا موطارد،
قطعه ديال الهريسه، العطريه، شويه القزبر والمعدنوس. غادي نضيف الثومه محكوكه، عصير الحامض تقريبا واحد المعلقه كبيره، وغادي نخلطو مزيان. صافي من بعد ما خلطته مزيان هكا غادي نديرو في الساشيات وغادي نديرو في الكونجيلاتور حتى نبغي نستعملو. كما شفتوا معايا هاد القطيبات شرميتهم قبل رمضان ودرت نفس التتبيله اللي دارتها بنت عمي في الفيديو ديالها. ضروري تمشيو تتابعوها، كتقدم شهيوات ساهلين وفي المتناول، وكل ما خليتوه يترقد كل ما كيجي بنين. هذا راه درتو قبل رمضان، وقبل رمضان كنت جربتها من قبل كما قلت لكم كتجي واعره بنينه وكيجيو فتيين. دونك انا غادي نديرهم في هاد لي بروشيت هادو ديال الخشب اللي صغيورين، وغادي ندير معاهم فلفله الوان. راجلي تيحماق على الفلفله مع المشويات. صافي هادو هما القطيبات ديالي واجدين. هادو ان شاء الله غيكونوا الفطور، وغادي نتسحروا منهم اولا نتعشاو بهم على حساب، وغادي نفيلميهم ونديرهم في الثلاجه حتى يقرب الوقت ديال الفطور. هنايا غادي ندير شويه ديال الفول مشرمل. الصراحه تشهيته منين دخل رمضان وانا كنقول غادي نديرو. عندي في الكونجيلاتور منقي مصايب يلاه سلامه كنشريوه واجد، غير طيبته في الماء يعني سلقته. كاين اللي كيسلقوا نص سلقه وكيدير ليه العطريه والحامض وصافي، كاين اللي كيسلقوا. انا سلقته كامل وغادي ندير ليه العطريه ديالو غير غنشحرو. بالمكونات انا غادي نطيبو او ميم طون غنقول لكم شنو غندير فيه. في المقيله غادي ندير الفول مسلوق، غادي نزيد عليه زيت الزيتون، شويه ديال الملح، حميره كيعجبني يكون حمر، صبر. غادي نضيف واحد 3 ديال البروس ديال الثومه مفرومين، غادي نضيف اللب ديال الحامض المسير، غادي نزيد زيت الزيتون، وغادي نخلط. نضيف شويه صوص طوماط، نزيد له حامض مسير كيجي معاه زوين، وصافي غادي نخليه يتشرب العطريه ويتقلى مزيان ونطفي عليه. صافي الفول ديالي هو واجد. راجلي يلاه دخل من لي كورس، غادي نتقاسم معكم لان بزاف البنات كيبغيوني هكا نبارطاجي معاهم هكا لي غوتور دو كورس. دونك هنايا جاب ليا الليمون التعصار بطبيعه الحال، واحد لا سالاد، هنايا جاب لا نيكتارين بلونش خيزو، جاب لي هنايا هاد العصير ملتي فروي، جاب هاد الخضر وهاد الزرق، واحد نيكتار واحد جو ملتي فروي ا باز دو كونسونطري، وواحد ان نيكتار ملتي فروي. دونك جاب لي 3 واللي كيعجبني عند لو كلير. جاب هاد لو برانس كريم ديسير ديال بيستاش. هنا
قلت ليه جيب لي الفينيش. انا كنستعمل دابا هذا البنات اولا ديال السيترون، من غير هاد الجوج ما بقيت كنستعمل حتى شي حاجه، لان هذا فعلا فعال. المهم كيخرج المعانه كيخرجوا ليا زوينين، لان في الاول فاش شريت لا ماشين كنت جربت برودويات رخاصين من عند اكسيون، والصراحه كانوا كيخرجوا ليا المعان مضبين. راني قلتها لكم في واحد لا فيديو. دونك اللي غتسولني على شنو كنستعمل المعان، كنستعمل هذا الفينيش هذا باور بول اللي فيه هذه حمراء، اولا السيترون كتكون في الصفر. باكي ديال بيني هنا جاب لي لي كروفيت ديكورتيكي، كما نديرو بشي بو شوا اولا في لاصوب. جاب لي هنا 500 غرام. جاب لي هنا لي نافي كما شفتوا كبيره، جاب لي جوج. القرعه سا فيان دو ماروك سيلا، كتعجبني انا ديك القرعه اللي كتكون عندنا في المغرب، هذيك الرقيقه الصغيره حلوه. المهم هذه حتى هي راه من المغرب البنات. الزبده. وجاب لي هذا البرودوي مابقاش اجاكس، هذا ديالها دي زويل اسونسييل فوالا فيت دي فلور. انا كيعجبني هذاك الاحمر. جاب لي كذلك البوارو، واحد 3 ديال لي بوارو. سوبالان دو فيلم اليمونتير. هنايا جاب التفاح بيكولور. فروماج رابي. جاب لي هذا 3 فروماج ايمونتال 3 فروماج مبقاش كيلقاه بزاف. وهنايا الموتزاريلا. لا صوصيس سيش انا ما كتعجبنيش، راجلي اللي كيعجبوه. هذا الكاطو عاود لراجلي. تيغ بطاطا عاوتاني البنات ما لقاش ديال القلي هاد الايامات، كيجيب لي غير ديال الفران. جاب هذه ديال الكراطا عاود هكاك. انا كنقليها واخا ما كتجيش زوينه، ما كتجيش كروستيونط. جال quoi, c'est des bananes Verte encore un peu. Oui. Ils étaient pas trop chers en plus au kilo. هوب بنان. المهم راكم فهمتوا، هو اللي كيعطيني الخضره التقديه وانا كنحط يمد. Il y avait celle en promo. لي طوماط اون غرا. Montre. اتون تعلمتي تنقي الخضره. هادي شحال البنات كان كيجيب ليا مطيشه غامجه. المهم جاب ليا الطوماط اون غراب هكا، مبقاتش عندي. الماء جاب غير جوج لان باقي عندنا في ستوك. اون ديال ليدل اللي ما كيخطانيش. هذا ديال الزيت هذا غير الستوك باقي عندي. حليب. Pâte dure. هذا بزاف منكم ديال كانوا سولوني عليه، كنت درت به السيجار. هو هذا البنات ديال ليدل، كاينه لي مونطال في كاع لي ماغازان. هذا ديال ليدل فيه 500 غرام. هنا جاب لي ياغورت. هادو هما اللي كيعجبوني عند ليدل البنات، فيهم طريفات ديال الفواكه. ما كيعجبونيش او فروي روج، مي كيعجبوني هادو او فروي جون. واحد كبيره ولا باكيطه. وهنا جاب السحور قال لك تي بان وشوكولا لي كرواسون. هادو ديال ليدل ديال لا فارين لو ستوك حيت عندي ديجا. الماء وبعض المشروبات. هوب لي ميتخنا جي بلو بلاص. عاوتاني هادي والجو دو مونك. بصله دابا ولينا ما كنلقاوهاش بزاف. الحليب. وهنايا جاب باكيه د الفرماج لا كريم فريش ايبيس ولا كريم فلوريت اللي كنستعملها بزاف. صافي هادشي ما كان. دونك فوالا البنات كما شفتوا هاد الروينه غادي نجمعها اللي غنمشي للثلاجه، غنديرو في الثلاجه نقاد كل حاجه في البلاصه ديالها. المهم غادي نجمع هادشي ونجي باش نكمل معكم الفطور. بالنسبه للشوربه ديال النهار ديال اليوم غادي نديرها بالشعريه رقيقه باش نغيروا هكا شي شويه. دونك هنا عندي الكوكوط غادي نشعل عليها. غادي ندير شويه ديال الزيت سخن، كتحضر بسرعه وكتجي بنينه. غادي نضيف البصله باش تشحر ليا. كيف كتقلى البصله. غادي نضيف واحد المطيشه محكوكه. ندير الماء كيسخن صافي وغادي نشحرها معاه هكا.
غادي نضيف لها شويه صوص طوماط او لا كونسونطري طوماط اللي عندكم. صافي وغادي نشحرهم بجوج مزيان. غادي نضيف الملح، شويه د البزار، شويه د السكينجبير، شويه د الخرقوم، خيكه، واحد شويه. غادي نخلط. هنايا غادي نضيف واحد المكعب ديال الدجاج، غادي نفرتو. وغادي نضيف الماء طايب باش كطيب دغيا. غادي نحرك، كتبدا تطبخ بحال هكا. غادي نضيف الشعريه الرقيقه، غادي نحركها صافي وكنخليها طيب. انا بغيتها شويه خفيفه دونك ما كثرتش بزاف الشعريه. بغيتوها ثقيله زيدوا في الكميه ديال الشعريه. هنا غادي تبان لكم الشعريه راها طابت. غادي نزيد شويه ديال القزبر والمعدنوس اللي من الفوق، وغادي نطفي عليها حتى نبغيو نفطروا ونعاود نشعل عليها. ما غاديش نخليها كتنشف دابا بزاف. صافي هذه الشعريه ديالنا كما كتشوفوا انا درتها خفيفه واجده. غادي نطفي عليها حتى يقرب الفطور ونعاود نشعل عليها. هنا غادي نحضر واحد سلطه روسيه كتحضر بسرعه وكتجي لذيذه. شنو فيها بطاطا وحده، جزره وحده، واحد الكميشه ديال جلبانه، وفيها الخيار. ناخذ الجزر وجلبانه كنسلقهم. ملي كيبدا يغلى الماء كنزيد بطاطا هكا باش كنربح الوقت، ما غنبقاش نسلق كل حاجه بوحديتها. دونك غادي ناخذهم وخليتهم تسقطروا مزيان، غسلتهم بالماء بارد ودرتهم شويه في المجمد باش تبرد ليا، حيت كنديرها دائما اخر لحظه. وغادي نضيف ليها هنايا الخيار، درت غير نص خياره صغيره، ما درتش بزاف حنا حيت غير غتبقى. ولكن الا كنتو هكا عدد افراد الاسره 4 الفوق ديروا خياره وحده، بطاطا وحده كبيره، وواحد خيزو. هنايا غادي ناخذ شويه ديال لا مايونيز. تقدروا ديروا غير الياغورت كريك، انا الياغورت كريك كيعجبني، ما بقاش عندي، كيجيني خفيف على المايونيز. غادي نضيف ليها شويه زيت الزيتون، هنا غادي نملح الخضيره، صافي. وغادي نخلط هاد الخضيره هادي كلشي مع بعضياتو. ندير شويه ديال البزار، وغادي نفرغ الصلصه ديال لا مايونيز. نضيف شويه ديال النعناع المجفف، وغادي نخلط. هاد السلطه كتجي منعشه، انا كنديرها في الصيف كتجي بنينه. غادي نسال عصير الحامض بعض القطرات، وصافي السلطه جاهزه للتقديم. كتجي بنينه وكتشهي. هنايا البنات قرب الوقت ديال الفطور، غادي نسخن الفول المشرمل اللي حضرت معكم، كذلك غادي نسخن لاصوب. وهنايا وجدت قطيبات ديالي، ما غاديش نطيب كلشي، غادي نخلي اللي بغى ياكل هكا يتسحر بهم ولا يتعشى بهم. غادي ندير غير شي قطيبات هكا في وقت الفطور، والاخرين نخليهم من بعد
وجدت لا بلونش هنايا وصافي كلشي عندي واجد. دابا غادي نمشي نرتاح، غير نسخن هادشي هذا ونمشي نرتاح حتى يقرب وقت الاذان عاد باش نشويهم باش يبقاو سخانين. وهذا الفول كيجي كيشهي. هذا هو الفطور ديال النهار ديال اليوم. كما شفتوا معايا اشياء بسيطه وكتحضر بسرعه. هنا السلطه الروسيه اللي حضرت معكم اللي كتجي لذيذه ومنعشه بزاف بزاف. وهنايا الفول مشرمل، انا كنحماق على الفول مشرمل البنات. اليوم غتلاحظوا حطيت لي زاسيات في الدوغي. هنايا شويه القطيبات حتى لاخر لحظه هكا باش يبقاو لينا سخانين. تقدروا ديروهم بلا دند، كتجي التتبيله روعه، التتبيله ديال ناديه. هنايا الشباكيه والبقلاوه هادشي اللي حطيت في المعسلات. وهنايا العصير غير اللي كيكون واجد. هنا لي بينوازغي. وهنايا المسمن اللي درت معكم اليوم مشهيه المسمن مع اتاي حتى لورا الفطور وشويه ديال التمر والبرقوق معسل. هذا مكان البنات. كنتمنى التقديم ديال اليوم تعجبكم ولي فيديو ديالي يعجبكم كما العاده، وما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم. غير والوعد باب الريان والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك شكرا على المتابعة وإلى فيديو قادم إن شاء الله. هذه هي الشوربة البنات كتجي لذيذة.